السلام عليكم. النهارده زي ما اتفقنا هنتكلم عن الشخير. اغلب التعليقات جت ان احنا عايزين نتكلم عن الشخير عند الكبار. واضح ان في ناس كتير جدا بتشخر، والشخير بس مش مشكلة صحية، هو كمان مشكلة اجتماعية. كويس. انا بتكلم عن الشخير اثناء النوم. الشخير اثناء الصحيان ده مشكلة اخلاقية ملهاش علاقة بالاجتماعيات، انما الشخير اثناء النوم ساعات بيكون مشكله اجتماعيه ممكن توصل لطلاق. وياما ولا تستخفوا بالموضوع. بس برضو انا هتكلم النهارده عن مشاكله الصحيه اللي كتيره جدا. اول حاجه عايزين نعرف يعني ايه شخير. كويس. الشخير هو مش محتاجه تعريف، الصوت اللي بيطلع اثناء النوم. بيحصل ليه؟ بيحصل عشان بيبقى مجرى التنفس ضيق وانت نايم، فالانسجه بتهتز فبتطلع الصوت ده. كويس. فهو صوت اهتزاز انسجه الجهاز التنفسي او مجرى التنفس الرخوه اثناء النوم. كويس. ده التعريف. ايه اسبابه؟ الاول عايزين نعرف ازاي ايه هو مجرى التنفس واحنا ازاي بنتنفس. مجرى التنفس عندنا بيبدأ بالانف. كويس. وكبديل عنها ايه؟ الفم. خلوني انا طبع لكم ورقة هنا جميلة. ده مجرى التنفس الطبيعي. ده لو احنا شقينا واحد بالطول كده وبصينا عليه من الجنب هنا كده هنلاقي دي الانف. المجرى الازرق ده هو مجرى التنفس. الخيط الازرق اللي نازل ده بيمشي من الانف، يعدي ورا اللسان، ينزل من اللسان للحنجرة، ومن الحنجرة للقصبة الهوائية، وبعدين تحت على الرئتين. كويس. ده الطريق الطبيعي. لو مناخينك مقفولة عندك برد او whatever المسار بيبقى عن طريق الفم. بس لو انت ما عندكش مشاكل ممكن تتنفس عن طريق فمك وفمك مفتوح من غير ما يبقى فيه شخير. انما الشخير بيحصل لما يبقى المجرى ضيق، فالانسجه بتهتز وتعمل صوت الشخير زي ما احنا شايفين في الرسمه دي. هنا مجرى التنفس من ورا، من هنا اهو ضيق، شايفين الخط الازرق معدي بالعافيه وجاي ورا اللسان وورا اللهاه، والمجرى ضيق جدا، وهي دي المنطقه اللي بيحصل فيها الشخير. فولا الهواء عارف يدخل من الانف ولا عارف يدخل من الفم، فبيعمل الشخير. كويس. طيب اتكلمنا يعني ايه تنفس. يبقى الهواء بيدخل من الانف او من الفم على ايه؟ البلعوم الانفي، وبعد كده سقف الحلق، اللهاه، جانب اللسان، لحد تحت الحنجرة والرئتين. خلاص. طيب ايه الاسباب اللي ممكن تعمل انسداد؟ هناخدهم من اول حاجه من الانف. الانف لو مقفول انت بتضطر تفتح فمك، وفتحه الفم نفسها والتنفس عن طريق الفم ممكن يؤدي لشخير في حد ذاته. ايه انسداد الانف ممكن يحصل ايه؟ نتيجه حساسيه، نتيجه انحراف الحاجز الانفي. ادي ده شكل الانف. لو احنا قطعناه كده بنلاقي ده اللي بالطول ده الازرق ده الحاجز الانفي. على الجوانب بتاعه الانف الحاجتين اللي في الجنب دول بيسموهم تربنتس، او مش عارف اسمهم ايه بالعربي بصراحه. المهم الحاجتين دول اسمهم التربنتس. انت لو فتحت مراخينك كده بسيطه هتلاقيهم في الجنب من هنا ومن هنا. دول لو تضخموا برضو بيضيقوا الانف ويخلوا تنفس عن طريق الانف صعب، وساعتها تفتح فمك وتبدا الشخير. خلاص. ممكن سقف الفم نفسه يبقى رخو. كويس. اللهاه تبقى طويله، ده برضو يؤدي لشخير. اللسان لو اللسان ضخم وبيرجع لورا اثناء النوم، ده برضو بيؤدي لشخير اثناء النوم. تحت هنا لو الرقبه تخينه وفيها دهون كتير بتضغط على مجرى التنفس وانت نايم، برضو بتعمل شخير. السمنه الزياده وبالذات في منطقه البطن، الدهون اللي في البطن بتضغط على الحجاب الحاجز، الحجاب الحاجز يضغط على الرئتين، فلما بتضغط على الرئتين اثناء ما انت نايم بيبقى التمدد بتاع الرئتين صعب، فبتضطر تبذل مجهود اكبر عشان تاخد النفس، فده برضو يعمل شخير. كويس.
ليه التخين ما بيشخرش وهو صاحي؟ لانك انت وانت صاحي واقف بيبقى الدهون نازله لتحت، حجاب الحاجز بيبقى مرتاح، الرئتين بيبقوا مرتاحين فبتتنفس بسهوله. انما لما بتنام كل الدهون اللي في بطنك بتيجي طالعه على الحجاب الحاجز وتؤدي لضيق التنفس ده. خلاص؟ طيب كل ما الضيق زاد كل ما صوت الشخير زاد. السمنة قلنا من أحد وأهم الأسباب. كويس؟ التدخين برضو من أحد وأهم الأسباب اللي ممكن تعمل شخير بطرق كتيرة جدا. إنها بتخلي الأنسجة دراي ناشفة فالتنفس برضو بيبقى صعب. الكحول والمهدئات لأنها بتخلي الأنسجة رخوة والعضلات مرتخية أثناء النوم فتعمل برضو نفس الشخير. التقدم في العمر برضو بيعمل نفس الفكرة، بيخلي العضلات رخوة أثناء النوم وبيعمل زيادة في الشخير. في مشاكل تشريحية زي اللهاك كبيرة، اللوز الكبيرة، وقاعدة اللسان اللي هي تكون كبيرة. اللوز ناس كتير جدا بتفتكر ان اللوز دي هي هنا، لا لا، اللي هنا ده اللي بتحس بيها كبيرة لما يكون عندك اللوز دي اسمها غدد لمفاوية. ده بقك وهو مفتوح، سنانك، ده اللسان. شايف الحاجتين الصفر اللي في الجنب دول؟ هم دول اللوز. اللي في النص دي اسمها اللهة، ده اسمه سقف الحلق. ماشي؟ امتى الشخير يبقى مشكلة مش مجرد صوت مقلق؟ الشخير معناها انك انت بتتنفسه كويس، ما بتتنفسه كويس معناها ان مفيش دم اكسجين كفاية بيوصل للدم، معناها ان اكسجين كفاية مش بيوصل لمخك وانت نايم. ده بيعمل مشاكل كتيرة جدا. ممكن يعمل مشاكل في القلب، ممكن يعمل زيادة في ضغط الدم، ممكن تصحى من النوم انت مش نايم كويس ف تبقى عصبي، عندك صداع، مفيش تركيز. ممكن زي ما قلنا ارتفاع ضغط الدم، تعب وارهاق مزمن، وساعات بيؤدي لزيادة العصبية. كويس؟ في حاجة اخطر ممكن تحصل بقى من الشخير اسمها obstructive sleep apnea اللي هي انقطاع النفس اثناء النوم. ده بقى ممكن يؤدي لزيادة ضغط الدم وامراض في القلب وجلطات قد تصل الى ان ممكن الانسان يجيله مايوكارديال انفاركشن اللي هي الازمة القلبية اللي بيقولوا عليها، اللي ممكن تؤدي للوفاة، ممكن تموت وانت نايم بسبب مشكلة تافهة زي الشخير. فموضوع الشخير مش المفروض يتاخد لايتلي، مش المفروض يتاخد ببساطة، وخصوصا عند الكبار. عند الأطفال قلنا هنتكلم عليها بعدين. الشخير عند الأطفال أسبابه مختلفة وعلاجه مختلف تماما عن الكبار. طيب لما بتروح للدكتور، الدكتور بيبص في مناخيرك، بيبص في حلقك عشان يشوف ايه اللي عامل لك سبب. ده لو ما بانش السبب من دخلتك عليه. من دخلتك عليه دي انا اظن كتبت لكم بوست قبل كده عن الراجل اللي جالي وقال لي انا عايز اعمل عمليه الحاجز الانفي عشان انا بشخر، ومن دخلته عليا قلت له انت مش محتاج حاجز انفي، روح خس. كويس؟ باين الراجل داخل لي كرشه قدامه قد كده، هتعمل له عمليه حاجز انفي مش حاجز انفي مش هتعمل حاجه. حاجز انفي هيحل له 10% من المشكله حتى لو عنده حاجز انفي يعني، انما 90% في كرشه. لو خس الكرش هيرتاح النفس. ولذلك كتير جدا كتير جدا مش كتير، معظم الناس من مجرد بدايتها او استخدامها لنظام لحمية غذائية ستريكت شديدة بتؤدي انها تفقد وزن، بتبدأ تحس براحة في النفس وراحة في النوم. يقول لك انا ارتحت بعد ما استخدمت هذه الحمية الغذائية. لذلك العيان ده لما بيدخل لي مش هعمل لك عمليات حتى لو هتديني ملايين الدنيا، روح خس، لان انا هعمل لك عملية وهتفضل تشخر وهتفضل زي ما انت وهتقول عليا دكتور حمار وما عالجتكش. كويس؟ فالصح انك تخس، مش انك انت تعمل اي عمليات. ولو هتعمل عمليات ومش قادر تعمل اي حمية غذائية وبتقول ضربة بالمرزبة ولا 100 بالشاكوش، اعمل عملية تخسيس. كويس؟ مش قادر اعمل حمية غذائية، مش قادر اخس، مش قادر اجري، مش قادر اعمل عملية تخسيس. انما ما تعملش عملية الحاجز الانفي ولا تشيل اللواء، كل الكلام ده مش هيحل مشكلتك في كرشك. خلاص؟ طيب الحاجة التانية بعد انا ما كشفت عليك، شفت مراخينك، شفت بقك،
لو انت بقى ما فيش كرش وقررنا ان احنا عندك انحراف في الحاجز الانفي هنشيله، عندك لوز كبيره هنشيلها، اللي طويله هنشيل منها حته، كل الكلام ده لو احنا قلنا المشكله مش في كرشك. احنا قلنا 90% خس، الباقي ده 10%. في بعض الحالات انا ببقى عايز اعرف مدى السيفيريتي بتاع الموضوع، يعني موضوع الشخير مجرد مشكله اجتماعيه، ولا انت بقى ضغطك 190 على 130 فانا عايز اعرف ايه خطورة الموضوع. هل بيحصل لك انقطاع نفس اثناء النوم ولا لا؟ في حاجة بنعملها اسمها فحص النوم او فحص التنفس اثناء النوم. كويس، ده اختبار مهم جدا جدا جدا. انا سمعت اخ زميل كان بيتريق على الاختبار ده، بيقول لك بيراقبوك وانت نايم. لا، انت مش بتتراقب وانت نايم. هم كل ما في الامر ان هم بيراقبوا مستوى الاكسجين في دمك وانت نايم، بيراقبوا الكواليتي بتاع النوم بتاعتك، بتصحى قد ايه، كم مره بتنام، وقت قد ايه متواصل، وبعد كده بتصحى قد ايه. كل الحاجات دي مهمه جدا عشان يحسب مدى خطوره انقطاع النفس عندك. وده بيبقى مؤشر مهم جدا انك انت ممكن يكون هيحصل لك ازمات قلبيه او جلطات لا قدر الله. كويس، فده اختبار مهم جدا، وساعات بنعمله كمان للاطفال، بس هنتكلم عنه في الاطفال بعد كده. في حاجات برضو زي ما قلت لكم غير الخسسان، انك الواحد نقول له نام على جنبك، عشان لما بينام على جنبه بيبقى مريح كرشه على جنبه، الكرش ما يبقاش ضاغط على الرئتين. ان هو ينام على مخدات عالية. وفي حاجة تانية، بيبقى اغلب العيانين اللي عندهم سمنة زيادة غالبا ما بنقدرش نعمل لهم عمليات، فبنقول له خسوا اثناء لحد ما يخس. هيعمل ايه؟ في حاجة اسمها سي باب ماشين. السي باب ماشين ممكن تكونوا شفتوها، ده جهاز اسمه الكونتينيوس بريشر اير واي، كونتينيوس بوزيتيف اير واي بريشر، سي باب، اللي هو ضخ هواء اكسجين تحت ضغط وانت نايم. مش جهاز تنفس صناعي. التنفس الصناعي ده معناها انك انت ما بتعملش حاجه، هو بس بيضخ الهواء تحت ضغط فيعدي الانسدادات بتاعت مجرى التنفس وينزل لك اكسجين. الجهاز ده بينقذ حياة العيان. ممكن هيكونوا يجيله غلطات والجهاز ده بينقذ حياته. فبرضو الجهاز ده ما ينفعش ان حد يسخر منه. خلاص، قلنا الجراحات دي اخر حاجة بنلجأ لها في العيانين اللي بيشخروا. اخر حاجة النهاردة حر موت يا جدعان، وانا طلعت اصور من الجنينة والحمام مش سايبني في حالي. من العمليات قلنا تصحيح الحاجز الأنفي، ممكن نشيل اللوز، ممكن نشيل اللهاه. فيها برضو بعض الجراحات لو كان سقف الحلق ده رخو بنشيل منه جزء بالليزر. كويس، عشان نوسع مجرى التنفس. ساعات برضو بنحتاج نشيل معاها اللوز، وبتبقى كلها في عملية واحدة. ماشي. في النهاية لو انت بتشخر ومراتك بس بتصحى من النوم بتقولك انت بتشخر والموضوع جاي على كده، ماشي، ممكن نشوف دكتور، ناخد بخاخات مش عارف ايه. انما لو بتصحى من النوم تعبان كأنك ما نمتش، بغض النظر عن عدد الساعات اللي نمتها، مرهق، مصدع، ضغطك عالي، كل الحاجات دي، كل دي مؤشرات انك انت في خطر ولازم تشوف حل. وزي ما قلت لكم ان 90% من الناس بتبقى مشكلتهم مش في السمنة، في الكرش. كويس، يعني لو انت سمنتك في وراكك لا مؤاخذة يعني ورا مش هتأثر، سمنة الكرش هي اللي بتأثر وبتعمل شخير أثناء النوم. الكرش والرقبة، الكرش والرقبة هما دول الحاجتين اللي بيأثروا. إنما لو انت لا مؤاخذة مقعدتك هي اللي كبيرة مش هتأثر عليك، عادي كمل حياتك عادي جدا. وحتى لو بتشخر هيبقى العلاج تافه، مجرد شوية بخاخات كورتيزون ولا بتاع وهتظبط الأمور. وأديني أكدت تاني، الخسسان بأي حمية غذائية كانت ممكن يكون هو الحل الكافي للموضوع. أهو بنتكلم عن الغذاء يا جدعان عشان محدش يقول إن احنا بنتكلمش. السلام عليكم.